مساء الخير، ازيكم يا حلوين؟ تعالوا نبدأ مع بعض الفارما. انا عارفة ان فاضل حاجة في النون كيميكال، بس خلينا نبدأ شوية فارما علشان ايه نفصل شوية عن الفسيولوجي. هنبدأ النهاردة بالكف فارماكو ثيرابي، علاج الكحة. طبعا الكحة دوت حاجة عرض يعني منتشر جدا. اي حاجة تصيب الجهاز التنفسي لازم من اول الاعراض يبقى الكحة. اي حاجة ان شاء الله دور البرد البسيط برضو يعمل كحة. خلاص، يبقى الكحة ديت حاجة سيمتوم انا بشوفها على العيان، ولكن هي مش ديزيز. زيها زي الجوندس اللي هي الصفرة دوت مش مرض. الصفرة ده سيمتوم، عرض. ممكن يبقى من الكبد، ممكن يبقى من تكسير الدم، ممكن يبقى من اسباب كتير، ممكن يبقى من مثلا كونستريكشن في الجول بلادر، ممكن يبقى اسباب كتير، ولكن هو عرض. الجوندس زيه زي الكف. تمام. نيجي على اسباب الكحه. الكحه ممكن يبقى ليها لوكال كوز. يعني ايه لوكال كوز؟ كحه بتطلع من الصدر. اللوكال كوز يبقى حاجات ليها علاقه بالجهاز التنفسي، خلاص، او حاجات بره الجهاز التنفسي خالص وبتعمل برضو كحه. طيب ايه الحاجات اللي في الجهاز التنفسي؟ اي حاجه سواء upper او lower respiratory تعمل كحه، بما فيهم دور البرد، بما فيهم جيوب انفيه، بما فيهم التهاب الحلق. كل دوت يعمل كحه، رغم ان دوت ما دخلش على الرئه نفسها، ولكن برضو يعمل. ديت الحاجات upper respiratory، ديت الحاجات تعمل ايه؟ تعمل كحه. زي برضو اداك مثال البرونكيال ازمه. تمام. اللي هو الربو او الحساسيه الصدريه. نيجي على الاذر كوز، ان حاجات تانية خارج الجهاز التنفسي زي الجاسترو اسوفيجيال ريفلكس ديزيز او الجرد ده عباره عن ارتجاع شويه من حمض المعده كده على المريء، فيعمل اريتيشن، فيعمل كحه. خلاص. والايس انهبيتورز. ليه انا عايزاكم تعملوا جوجل، تشوفوها على جوجل، يعني كلام عبيط بس اكتبوها من جوجل عشان تبقوا كده بدل ما نضيع وقت فيها. يعني كلام عبيط، يعني مش يعني اكتبوها فعشان تحفظوها احسن. طيب مش موضوعنا. المهم نيجي على بعد كده انواع الكحه. عندي نوعين من الكحه. اي عيان بيجي لي العياده اقول له انت بتكح دلوقتي كحه ناشفه ولا كحه ببلغم؟ يعني ايه الكحه الناشفه؟ يعني ما فيهاش سكريشنز خالص، هي اسمها دراي كف. كحه ببلغم يعني فيها سبيوتم او ميوكس. تمام. طيب ديت ليها طريقه في العلاج، ودي ليها طريقه مختلفه خالص في العلاج. طيب الكحه البرودكتيف كاف ديت انا بعالجها بنوعين من العلاج، يعني اقدر استخدم معاها نوعين من العلاج. حاجه اسمها ميوكو اكتيف ايجنت، او نوع واحد اللي هو ميوكو اكتيف ده يشمل نوعين. اكسبكتورنت. يعني ايه اكسبكتورنت؟ طارد للبلغم، بخرجه بره. او ميوكوليتيك. اي حاجه ليتك يبقى تدوب. بروتيوليتك يعني بيكسر البروتين. لايبوليتك بيكسر الدهون. اي حاجه ليتك يعني يكسر. ميوكوليتك يعني بيكسر البلغم وايه، يدوب البلغم. خلاص. لكن البرودكتيف كاف، لو واحد بيقول لي انا عندي كحه ببلغم، هل اديله انتي تصف يعني الكحه، وانتي يعني حاجه ضد الكحه. هل اديله انتي تصف حاجه توقف له الكحه؟ لا. انا لو وقفت له الكحه يبقى انا بدوبه في السكريشنز بتاعته، انا عماله احوشها له، احوش له السكريشنز جواه. طب وهل ده يبقى حاجه صح؟ لا طبعا، يبقى دي حاجه غلط خالص. طيب امال الحاجات اللي بتوقف الكحه خالص دي بستخدمها امتى؟ بستخدمها في الدراي كف، الكحه الناشفه اللي ما فيهاش اي سكريشنز محتاجه اصلا تطلع. خلاص. يبقى دي كحه ناشفه بتبقى نتيجه مثلا irritation او مثلا اي حاجه بس تبقى ناشفه. خلاص. فانا مش محتاجه اصلا ان انا استخدم ايه الحاجات دي، بستخدم الانتي توسيف. خلاص. طيب هنتكلم عن اول حاجه الانتي توسيف دراجز. الانتي توسيف دراجز ايه الهدف منها؟ الهدف ان انا اقلل الفريكونسي، يعني عدد المرات بتاعه الكحه، والسيفيريتي، شده الكحه. ماشي. اوف نون برودكتيف كف. طيب انا ما بأثرش خالص في الميوكوسيلاري فانكشن، ما بأثرش في اي الفانكشن بتاع الايه الرئه، انا بس بوقف الايه الكحه. طيب انا بوقف الكف ريفلكس. يعني ايه ريفلكس؟ يعني رد فعل. انا لما احس باي حاجه في الرئه اروح عامله رد فعل الكحه. تمام. فالريفلكس دايما تقولوا رد فعل الجسم للشيء ده، فالكحه تعتبر رد فعل من الجسم. طيب انا بوقف الكف ريفلكس ديت عن طريقتين، بقسمهم، او خلينا نقسمهم ل3 زي ما هم مقسمين. حاجه بريفرال. يعني ايه بريفرال؟ موجوده جوه الرئه نفسها، ده بريفرال يعني طرفي. وحاجه سنترال، حاجه جوه الدماغ نفسها، انا بشتغل على السنتر بتاع الكف سنتر اللي موجود في الدماغ. خلاص. وحاجه بتشتغل على الناحيتين.
تمام. طيب اول حاجه نيجي نشتغل على البريفرالي اكتنج انتيتوسيف. احنا الرئه عندها ريسبتورز مستقبلات اسمها ستريتش ريسبتور، بتحس اي يعني ديت بتؤثر على انها بتبعت اشارات لما يحصل لها اي ستيميوليشن يعني او اثاره او يحصل لها اي حاجه، تروح باعته اشاره للمخ تقول له لو سمحت شغل الكف ايه، وقف لي الكحه. خلاص، يبقى في مستقبلات ريسبتورز موجوده جوه اللنج. الادويه ديت او الحاجات دي بتشتغل على المستقبلات ديت، يعني يبقى الادويه دي بتشتغل على المستقبلات، انها المستقبلات دي تبعت اشاره للدماغ وقفي لي لو سمحتي الكحه. طيب بيقول لك في 4 حاجات انتيتوسيف وبيشتغلوا بريفرالي. اول حاجه عبيطه يعني ان الكحه اللي بسبب السجاير يا ريت نوقف السجاير، لما نوقف السجاير ده هيعالج الكحه بتاعه السجاير. خلاص. تاني حاجه الفارنجل ديميولسنت، ده عباره عن ايه؟ عباره عن ملطفات، اللي هو عباره عن ايه؟ اللي هو اللوزنج ده، اللي هو الاستحلاب اللي بنجيبه من الصيدليه. الاستحلاب دوت بيعمل زي ما قالوا لكم اهو بروتكتيف كود، زي طبقه كده ملطفه وبتلطف الايه الاريتيشن اللي حاصل على الفارنجل ميوكوزا. ماشي، سوزنج او ملطفه، او انها تبقى حاجه كده طبقه مرطبه. تمام. فدي بتروح مرطبه المناطق اللي فيها ايه irritation. خلاص. طيب دوت ايه تاني حاجه الووتر ستيم انهاليشن، دوت عباره عن استنشاق بخار الميه. بيحطوا عليه البنزوين ده او تنشر بنزوين، تنشر يعني مستخلص البنزوين دوت. عارفين اللي هو لبان الذكر، اللبان اللي هو بيبقى اللبان اللي موجود بيتباع كده في اسمها ايه، العطاره، بيتباع في العطاره، بيتحط على الميه ديت فيطلع ريحه. او اللي يحطوا اسمه ايه ده، المنثول اويل، اللي هو اسمه ايه ده، زيت النعناع. خلاص، ده بيتحط على الميه اللي هي المغليه، ويطلع الروائح ديت مع البخار بتاع الميه. فبرضو بخار الميه يعمل نفس الافكت، يعمل تنعيم ويعمل سوزنج ويعمل تلطيف للميوكوزا. خلاص، وده احسن حاجه لعلاج الدراي كف. طيب اخر حاجه رقم 4 في البريفرال اكتنج هو البنزوناتيت. البنزوناتيت دوت هو موجود في البريفرال وموجود في السنترال، موجود في الاثنين. ليه سنترال افكت بس بسيط قوي، يعني بسيط مش قوي. ولكن البنزوناتيت دوت ما ادوش ابدا للاطفال تحت ال10 سنين، لان هو ممكن يوصل للدماغ ويعمل كونفولجن، يعني تشنجات. وبرده ما ادوهوش للحوامل، لان هو برده ما عملوش اختبارات على الحوامل، فما تدوهوش خالص لاي حد حامل او طفل صغير. طيب البنزولاتيد ده بيعمل ايه؟ بيشتغل على البنزولاتيد ده اصلا جاي من البروكين دوت عباره عن لوكال انستيزيا، يعني مخدر موضعي. خلاص، يبقى هو متصنع كده من المادة ديت في تخدير موضعي. الحاجة المخدرة ديت بتخش على الريسبتورز توقفها او تعمل لها انهبيشن. خلاص، يبقى تروح على الاستريتش ريسبتور وتخدرها كده، فالاستريتش ريسبتور ما تبعتش اي رسائل سوري هي بتشتغل كأنتي توصف على الاستريتش ريسبتور اللي موجوده في اللونج. معلش يا شباب على اللخبطه دي. تمام. طيب وبرده ليها سنترال ميكانيزم. طيب نيجي بعد كده على سنترال اكتنج انتي توصف. دول نوعين، عندي ناركوتيك يعني حاجات مخدره، وحاجات نون ناركوتيك حاجات مش مخدره. الحاجات المخدره ديت جايه من الاوبيات، وكان في الاول حاجات جايه من المورفين، وكلها حاجات مخدره. هتلاقوها كلها جايه من الكودين او الهيدروكودون. هتلاقي في الاخر كلمه كودين كلهم جايين من الكودين ده اكتشفوا بعد كده ان هي حاجه مش كويسه ومبقاش يستخدم دلوقتي، لان هو اولا
ليه مشاكل، ممكن يعمل respiratory central depression، يعني لو زادت الجرعة فيه يخش على مراكز التنفس اللي في الدماغ ويوقفها فالإنسان يموت. أو ممكن إن هو وممكن إن هو من كتر يعني هو عشان هو جاي من الأوبيات فبقى وبقى متوفر كدواء كحة، فالناس بقت تستخدمه تعمل له أبيوز في الاستخدام، يعني تستخدمه بطريقة خاطئة وتفضل تشرب منه كده كتير، فبقى ليه adaptation خلاص تكيف، فالجرعة البسيطة مش محوقة فيبدأوا يزودوا الجرعة وهكذا. فإنه انتشاره بشكل عادي وإن هو ظاهر في صورة إن هو non addicting، إن هو مش بيعمل إدمان، ده خلى إن استخدامه مش مفيد، لأن خلاص ما بقاش يجيب نتيجة. برضو الفلوكودين ده برضو جاي من الكودين، هو زي الكودين كأنتي توسيف، ولكن الهاف لايف بتاعه أقل، وميزته إن هو has no opioid like action، يعني ملوش إن هو تأثير المخدر يعني. طيب نيجي بعد كده على النون ناركوتيك اكتنج انتي، حاجات مش مخدرات خالص، وهو الديكستروميثورفين ده اكتر حاجه مشهوره ودلوقتي بيستخدم وموجود على طول بيستخدم، يعني المشاكل اللي كانت هنا هو برضو جاي من الكودين برضو، بس هو ايه اتصنع بطريقه معينه. تمام. بيقولك ان هو اكت and البنزولاتيد الاتنين البنزولاتيد act also peripheral and local anesthesia chemical related to tetracaine. طيب دلوقتي الدواء ده الديكسترو ده بيعمل ايه؟ الديكسترو دوت هو متاخد من الكودين بس متحسن شويه، فالمشاكل اللي كان الكودين بيعملها هو ما بيعملهاش. يعني الكودين كان بيعمل امساك، كان بيعمل ريسبيراتوري ديبريشن، كان بيعمل ريسبيراتوري سنترال ديبريشن، كان بيعمل ادابتيشن، و كان ممكن يعمل ادمان، لكن الديكسترو عدلوه ظبطوه بحيث ان هو ما يعملش الكلام ده. خلاص. has no analgesics or addictive properties، يبقى هو لا بيعمل إدمان ولا بيسكن الألم، and doesn't act through الأوبيويد receptors. طيب هو بيشتغل سنتري عن طريق إن هو بيوقف الكف سنتر. تمام. بيقولك إن هو قوته زيه الكودين، but الدكتور produce fewer subject، يعني إن هو ليه السايد إفكت بتاعته أقل. طيب بيقولك الثيرابيوتيك لو انت خدت الجرعه المظبوطه بتاعته، الثيرابيوتيك اللي هي الجرعه اللي مظبوطه بتاعته، مش بيأثر على السينري اكتيفيتي، وبيشتغل فعاليته بتستمر من 5 ل6 ساعات، السميه بتاعته قليله، لكن هو الهاي دوز منه تعمل CNS depression، يعني تعمل مشكله. CNS depression دوت ممكن يموت. manifested by sedation و sleeping for long time، ان هو خلاص نايم ومسندح طول الوقت. تمام. احنا كده عرفنا الادويه اللي بتشتغل سنترالي. الدكسترو هو اللي خلاص دلوقتي بيشتغل، والحاجات المشتقه من الكودين خلاص بطلت انها تشتغل. ماشي. اعرفوا بس ان دوت has no opioid like action عشان برضو الMCQ. طيب نتكلم على سنترال والبريفرال الاثنين مع بعض. احنا قلنا البنزولاتيد بيشتغل ان هو inhibit البلمونري ستريتش ريسبتور، يوقفها فما تشتغلش انها تبعت اشارات انه يبقى فيه كحه والكلام ده، ما يبقاش فيه كف ريفلكس. خلاص. طيب هنتكلم دلوقتي عن الميوكو اكتيف ايجنت. دي حاجات بتشتغل على الميوكس، يعني على البلغم. ايه هما 3 حاجات. اول حاجه اكسبكتورنت يعني طارد للبلغم، والامونيوم كلورايد، والكلمه دي سخيفه قوي في نطقها الصراحه. المهم الاثنين دول لا، دول ميوكوليتيك مش اكسبكتورنت، زي ما صاحبتكم شاطبه عليهم كده. طيب الميوكوليتيك الان اسيتايل سيستين احنا هنتكلم عنهم كل واحده بالتفصيل. في حاجه ميوكوكاينيتيك زي مثال عليها برونكو دايليتورز، بيعملوا توسيع للبرونكاي، ولو هي فيها برونكو كونستريكشن او حاجه. طيب اول حاجه هنتكلم على الاكسبكتورنت. طيب الاكسبكتورنت امثله الحاجات ديت
بتزود وظيفتها ايه الاكسبكتورنت؟ انها تزود الووتر كونتنت بتاع السبيوتم. انا اهو شوفوا drug which increase volume and the fluidity of airway secretions مهمه جدا. انا بزود الميه اللي في السبيوتم، بعمل ازود الميه ازود فاعمل ايه لما تزيد الميه بتاعت السبيوتم الووتر كونتنت؟ انا بزود كميه الفوليوم، الكميه بتاعت السبيوتم نفسه، البلغم بيزيد في كميته، فلما يزيد يروح قافل الاير واي، فلما يقفل الاير واي طبيعي ان الجسم يكح ويطرد بره خالص. خلاص يبقى دوت الاكسبكتورنت. الميوكوليتيك بقى احنا قلنا بنكسر الميوكس. طيب هنتكلم على 3 ادويه مهمين جدا ان احنا نكسر بيهم الميوكس. اول حاجه كل واحده فيهم بتشتغل بطريقه مختلفه عن التانية خالص. البروموكسين. هما 3 ادويه دول انتوا احفظوهم كويس قوي عشان هو هيلعب لكم في الام سي كيو كتير قوي فيهم، لان هما كل واحده ليها طريقه شغل مختلفه، ودول مهمين جدا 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 ال3 ادويه دول. اول حاجه البروموكسين. البروموكسين دوت عباره عن ماده بتعمل ايه؟ بتعمل حاجه خطيره جدا، ان هي بتخش في تكوين الميوكس. احنا هنا في الاكسبكتورنت قلنا احنا هنزود الفوليوم وهنزود الميه بتاعه السبيوتم، فهتروح ايه؟ هتروح عامله تعمل قفله كده للاير واي اللي هو مجرى تنفس، فالجسم يطردها. لكن البروموكسين بقى الميوكوليتيك ده بيعمل ايه؟ بيخش في التصنيع بتاع الميوكس. الميوكس دوت بدل ما يبقى لازج وحاجه كده ناشفه وجامده، لا هي مش ناشف، هو بيبقى حاجه سائله بس لازجه جدا. فالبروموكسين بيخش في الفورميشن بتاع الميوكس، يخش على البرونكيال جلاند، الغدد اللي بتعمل الميوكس نفسها، ويخش في مرحله التكوين بتاعه الميوكس البلغم، ويخليها ووتري وثن، خفيفه وميه، فان هي تبقى ايه؟ بسهوله انها تطرد. ماشي، ما تبقاش لازقه ولا حاجه كده صعبه، تبقى بسهوله انها تطرد. ولكن بما انه هو بيخش في تكوين الميوكس بتاع البرونكي، بيخش في البرونكيال جلاند ويخش في مرحله تكوين الميوكس، هو دواء بيتاخد اورال، فبمعنى ذلك ان هو بينزل على المعده، والمعده برضو فيها ميوكس، فيخش برضو في تكوين الميوكس بتاع المعده. طبعا المعده الميوكس بتاعها الافرازات بتاعتها لازم تبقى ثيك علشان تبقى تخينه، علشان تحافظ على جدار المعده وتعمل حمايه للمعده، لكن هو بيخليها برضو ووتري ويخليها خفيفه وثن، فينتج عن ذلك ايه؟ حمض المعده يبدا يبوظ في المعده، ويبدا ان هو يعمل لها جاسترايتس، يعني التهاب في المعده، بتبقى عباره عن منيوت ألسر كده او ايروجن، منيوت ايروجن، يعني ايه؟ تاكل كده بسيط، ده كلمه جاسترايتس. يقلب بعد كده بجاستريك ألسر، يعني قرح في المعده. بسبب ايه؟ بسبب ان البروموكسين دخل في تصنيع وتكوين الميوكس وخلاه خفيف خالص. ماشي، بدل ما يكون هو ثيك والتكوين الطبيعي بتاعه، لا خلاه خفيف. طيب الامبروكسول بيشتغل بطريقه تانية خالص، بيشتغل على السيرفاكتنت. ايه هو السيرفاكتنت ده؟ دوت عباره عن خلايا اسمها تايب 2 الفيلر سيل، خلايا كيوبويدال كده ان شيب، بتبقى موجوده على الالفيولاي. بتعمل ايه؟ بتعمل حاجتين، وظيفتين مهمين قوي، ان هي بتعمل جود اكسبانشن، يعني تخلي فيه توسيع كويس قوي للالفيولاي. تاني حاجه ان هي انتي جلو، يعني بتخلي السكريشنز ما تلزقش في الالفيولار سيرفيس. خلاص، فدوت وظيفه السيرفاكتنت. فانا لما بزود السيرفاكتنت ده بؤدي الى ان انا في جود اكسبانشن، فيبقى سهل ان انا اطرد البلغم، وفي نفس الوقت انا بمنع لزق ان البلغم دوت يلزق في الالفيولاي. خلاص، لان هو ليها انتي جلو افكت. جلو يعني لزق، انتي جلو يعني حاجه ضمن تمنع اللزقه او التصمغ. تمام. ثالث دواء الاسيتايل سيستين. ده الاسيتايل سيستين ده فيه اس اتش جروب، اللي هو سلفايد مش عارف ايه جروب. المهم الاس اتش جروب ده او الاسيتايل سيستين دوت دوره ايه؟ دوره ان هو بيكسر الدايسلفايد بوند اللي موجوده في الجلايكوبروتين اللي موجوده في الميوكس. طبعا البلغم بيبقى حته كتله على بعضها كده مرتبطه ببعض ومتشعبه بشبكه وبوند يعني رابط، مرتبطه ببعضها زي الخيوط كده. هو بيكسر الخيوط ديت، خلاص، فيخليها مفككه، فتقدر ان هي تطلع
بشكل ايه افضل، فيخليها ووتري فتساعد في طلوعها. الاستايكسيستين برضو بيستخدم في علاج الباراسيتامول توكسيستي. الناس اللي بتاخد بقى باراسيتامول بطريقه غبيه جدا، او الناس مثلا اللي بتنتحر بالباراسيتامول، تقول لك انا مثلا هاخد شريط باراسيتامول عشان عايزه انتحر، ف الانتيدوت بتاعها او اللي بيشيل التوكسيستي بتاعت الباراسيتامول هو الاستايكسيستين. طيب انا بستخدم الميوكوليتيك في ايه؟ بستخدمها في الكرونيك بالمونري ديزيز، سواء برونكايتس او برونكيال ازمه. بستخدمها بوست اوبراتيف، لان بعد العمليات بيبقى فيه تيوبز وحاجات داخله في الاير واي، فالحاجات دي كلها بتعمل اريتيشن، فالاريتيشن هيعمل سكريشن، فانا عشان امنع الاريتيشن والكحه ديت بتزود الابدومينال بريشر لو هعمل عمليه في المعده، او بتزود الضغط في العموم، فممكن تبوظ مثلا العمليه نفسها، تفتح الجرح بتاع العمليه. ما هو انت بتعمل كحه بتعمل ضغط كبير، فعلشان يمنع الكحه اصلا فبيديها بوست اوبراتيف. كرونيك ساينوسايتس، ما هو كرونيك ساينوسايتس ده عباره عن سكريشن برضو. الناس اللي عندها الجيوب الانفيه اسمه ده مزمنه بيبقى برضو عندهم سكريشنز باستمرار، فانا برضو عايزه اوقف السكريشنز دي. والاوتيتس ميديا، على فكرة الساينوسايتس تعتبر من الريسبيراتوري تراكت، upper respiratory tract، فبستخدمهم في كده. تمام، اوكي احنا كده خلصنا الدرس ده. يعني سامحوني لو في اي تقصير او يعني سرعه، بس انا حاولت اقول لكم الحاجات المهمه. احنا طبعا مزنوقين جدا في الوقت، انا حاسه ان انا عايزه اقعد الطم كده جنبكم، الوقت ضيق جدا، بس يعني ربنا يعني يكون معانا، وان شاء الله نعمل اللي نقدر عليه. دلوقتي الفارما مش فاضل فيها غير التي بي، الادويه بتاعه التي بي. انا عايزه اشرح لكم التي بي كموضوع في المايكرو، انتوا عندكم الموضوع كله في المايكرو، واشرح لكم في الادويه، يعني اربطهم الاثنين ببعض، اشرح لكم الدرس بالادويه بتاعته مع بعض. مش عايزه اشرح لكم الادويه انتوا اصلا مش فاهمين الدرس بيقول ايه، او ايه التي بي دي او بتعمل ايه. فعشان كده انا عايزه اسيبها ان يبقى موضوع محاضره لوحدها عن التي بي، سواء اضم المايكرو مع الفارما مع بعض. تمام، ان شاء الله هحاول انزل لكم النهارده باقي الفسيولوجي، هي هتبقى محاضره واحده، هحاول انزلها لكم النهارده ان شاء الله. يلا ربنا يوفقكم يا رب وشد حيلكم.